عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين، تحياتي لكم جميعا أينما كنتم داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. الإخوان عسمحوا لينا راه كنغيبوا، راه والله الإخوان ما كتكونش عندنا الوقت بزاف باش تبقى تنشر فيديوهات ولا. المهم كنبغوا نهبطوا الفيديوهات للقناة، ما كنبغوش نخلوها تبقى خاوية. المهم الاخوان ما كتكونش عندي الوقت بزاف. ودابا المشكلة عندي واحد ال page تاني في الفيسبوك كنتلاها تاني فيها شوي، المهم شوي هنا وشوي هنا مع الخدمة حتى هي ما كتسمحش ليك باش غادي تبقى يعني تبقى كل نوبه دير فيديوهات ولا فهمتوا. المهم دابا كون كان يعني هادشي كيبغي يشد الوقت، انا كنت كندير اللايفات، كنت معروف كندير اللايفات وندير كذا، ولكن ما بقاتش عندي الاخوان الوقت. كنا كنتجمعوا الصراحة في الحفلة، ولكن ما بقاش ديك الوقت اللي نقولوا يعني غتسمح ليك باش غتبقى دير ثاني الحفلة ودير. المهم هادشي اللي كاين، وتحياتي لكم الاخوان جميعا. انا واخا هكاك راه ما كننساش نوبه نوبه كنصيفط شي فيديو يمشي. المهم الاخوان كيف ما قلت لكم يعني مع الخدمة حتى الخدمة ما كتخليكش يعني تبقى كل ساعة تصور ولا كل ساعة كذا، ما كتبقاش لك الوقت. هذا ما كان. المهم مثلا بعض الاخوان اللي غبنا عليهم راه تندير شي وقيت ان شاء الله باش نبقاو نديروا اللايفات. خصني غير تكون عندي شي شوية ديال الوقت باش ممكن نبقى ندير اللايفات. المهم دابا نعطيكم شي معلومات على ال page تاع فيسبوك، ونعطي لبعض الاخوان شي معلومات يعني يفيدوهم. المهم الاخوان الى فيديو قادم، تحياتي لكم. تهلاو.